السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساينتست المستقبل، أهلا بكم. طبعا في الحلقة دي أنا قررت إن أنا أكمل الحلقة الأولانية اللي هي الجزء الأول. كنت بتكلم فيها عن صفات كوكب المريخ ومقارنة بينه وبين القمر وكوكب الأرض. وطبعا المفروض الحلقة دي تنزل مع الحلقة الأولانية بجزء واحد، بس أنا طبعا لقيت إن للأسف وقت الحلقة تعدى 30 دقيقة، فقررت إن أنا أقسم الحلقة لجزئين. جزء بتكلم فيه عن كوكب المريخ وصفاته ومقارنة بينه وبين كوكب الأرض والقمر، والجزء الثاني بتكلم فيه عن احتمالية العيش على كوكب المريخ، وهل الأبحاث اللي احنا بنعملها دي تستحق فعلا ولا لا. هسيب لك رابط الحلقة السابقة في الديسكريبشن تحت، وهظهر لك كبطاقة فوق. وزي ما بقول كل مرة، لو حضرتك مش مشترك في القناة يا ريت تشترك، تدوس لايك لو الفيديو عجبك، وتكتب لي تعليق حلو لأن هو ده اللي بيحفزني نكمل. يلا بينا نبدأ على بركة الله. تعالوا نشوف بقى، هل كوكب المريخ احنا نقدر نعيش عليه؟ وهل هو يستحق الابحاث والسفن اللي احنا بنبعتها دي كلها؟ تعالى بقى نجاوبك. قبل بس ما نرد على السؤال، انا هعرض عليك شوية صور. الصور دي لنفس الكوكب. انا عايزك بقى اسألك شوية اسئلة في الصور دي وانت ترد عليها. شايف الصورتين اللي قدامك دول؟ الصورتين دولت لنفس الكوكب. تقدر تقول الصورتين دول لكوكب ايه؟ هتقول لي طبعا ان الصورة الاولانية هي صورة لكوكب الارض بس قبل ما يحدث تشقق للقارات، والصورة الثانية هي لكوكب الارض حاليا. هقول لك للاسف اجابة حضرتك خاطئة. تعال لي الناحية الثانية. هقول لك ان الصورة الاولانية دي هي الكوكب المريخ قبل 4.5 مليار سنة، والصورة دي هي برضو الكوكب المريخ بس قبل 3.8 مليار سنة، والصورة دي لكوكب المريخ قبل 10,000 سنة، الصورة دي لكوكب المريخ دلوقتي. بص انا عايزك بس تركز. بص شكل المريخ دلوقتي وشكل المريخ قبل 10,000 سنة، يعني كوكب الارض بعد يوم القيامة، يعني تقدر تتخيل كده. ده في علماء بيقولوا ان المريخ هو مستقبل كوكب الارض والزهرة هو ماضي كوكب الارض. يعني كوكب الارض كان زمان شبه الزهرة وفي المستقبل هيبقى شبه المريخ. والصراحة بعد الصور دي اظن ان كلامهم صح. يعني بص، انا راضي ذمتك، انت تقدر تعيش على كوكب كان كده وبقى كده؟ لا تعليق. بلاش يا عم، هنديك اسباب علمية ممكن انت بتقتنع بيها. 1. التنفس. حضرتك عايش على كوكب الارض بسبب الغلاف الجوي المتناسق بتاعه، واللي بيتكون من 4 طبقات: طبقة التروبوسفير، طبقة الستراتوسفير، طبقة الميزوسفير، طبقة الثرموسفير. ودور الطبقات دي ان هي بتظبط الغازات والضغط الجوي وبتحميك من الاشعة. اضف لهذا ان نسبة الغازات في الغلاف الجوي للارض مظبوطة جدا جدا ومناسبة لتنفسك ونشاطك البيئي. فالغلاف الجوي بيحتوي على النيتروجين بنسبة 78%، والأكسجين بنسبة 20%، وثاني أكسيد الكربون وغازات الخاملة بنسبة 2%. ودي نسبة مثالية جدا. لو قلت سيكا أو زادت سيكا احنا مش هنعيش خالص. فقول لي بقى، ازاي هتقدر تعيش على كوكب وغلافه الجوي مش بيتكون من طبقات، هو طبقة واحدة بس بيحتوي على غاز ثاني أكسيد الكربون بنسبة 95%، والنيتروجين بنسبة 3%، وغاز الأكسجين وغاز الميثان وغاز أول أكسيد الكربون اللي هو معروف إن هو غاز سام بنسبة 2%. قول لي بقى حضرتك هتعيش على سطح الكوكب ده ازاي وانت اصلا محتاج الاكسجين بس عشان تتنفس؟ على فكرة حجتك دي مش سليمة. في عالم اسمه مايكل هيكت من معهد ماساتشوستس، الراجل ده اخترع آلة عندها قدرة إن هي تمتص هواء المريخ وتطلع أكسجين. يعني أهو مشكلة الأكسجين اتحلت. ولو هتقول لي ضغط جوي، احنا ممكن نعيش في كبسولات وقبب زي اللي احنا بنشوفها في الأفلام. طيب ماشي، تعال شوف ده. خبر من جريدة اليوم السابع بيقول إن سفينة البرسيفرنس قدرت إنها تستخرج أكسجين من الغلاف الجوي للمريخ. طيب تعالى يا سيدي، أقنعتني. الإشعاعات الضارة. حضرتك عارف إن الغلاف الجوي للمريخ مفهوش طبقة أوزون زي كوكب الأرض، والحقل المغناطيسي بتاعه ضعيف جدا في أغلب الأماكن. يعني تقدر تقول إن الحقل المغناطيسي أضعف ب40 مرة من الحقل المغناطيسي لكوكب الأرض، على عكس الغلاف الجوي للأرض اللي بيحتوي على حقل مغناطيسي وغلاف الأوزون وحزام فان ألين. وكل دول دورهم إن هم يحمونا من الجسيمات المشحونة والأشعة الضارة والموجات الخطرة. هيجي حد يسألني، هو الحقل المغناطيسي بتاع الكوكب بينشأ منين؟ الحقل المغناطيسي بتاع الكوكب بينشأ بسبب ظاهرة فيزيائية اسمها داينامو إفكت.
باختصار شديد جدا علشان وقت الحلقه، ولو انتوا عايزين تفاصيل قولوا لي وانا هعمل لكم مقاله عنها في الموقع بتاعي. لو احنا عندنا كوكب، الكوكب ده اكيد جواه لب. اللب ده بيتكون من جزئين، لب داخلي وهو بيبقى عباره عن طبقه صلبه، ولب خارجي بيبقى عباره عن طبقه سائله، حمم ومعادن منصهره. لما الجزء السائل بيدور حوالين الجزء الصلب في عكس اتجاه دوران الكوكب، بيتولد حقل مغناطيسي. الحقل ده هو اللي بيحمينا من الاشعه الكونيه. حد هيقول لي طب خلي بالك انا بقرا وفاهم، كوكب المريخ اللب بتاعه بيحتوي على كميه سائله كتيره جدا، فيفترض ان الحقل المغناطيسي بتاعه يكون قوي جدا واقوى من الارض كمان. يفترض ان الحقل المغناطيسي للمريخ يكون قوي. ايه اللي خلاه يضعف؟ بسبب حاجه بسيطه جدا. تخيل لو انت معاك فنجان شاي ومعاك براد شاي وحطيت الاتنين في الهواء، انهي واحد فيهم هيبرد الاول؟ اكيد طبعا فنجان الشاي، لان حجمه اصغر. وده اللي حصل عندنا. كوكب المريخ بسبب صغر حجمه الشديد ادى الى انه يبرد بسرعه، والبروده دي ادت ان الجزء السائل من اللب الخارجي اصبح صلب، والجزء الثاني من اللب الخارجي خرج في صوره حمم بركانيه من بركان اولمبوس. طبعا العوامل دي الى جانب الاشعاعات اللي جايه من الشمس ادت ان الحقل المغناطيسي للمريخ يتدمر ويبقى ضعيف في معظم الاماكن. والاشعه بتاعت الشمس طبعا اقتحمت غلاف المريخ، بوظت الغلاف الجوي وضيعت الغازات وقتلت الزرع وبخرت الميه وحولته من كده لكده. وده جعل الحقل المغناطيسي ضعيف جدا، اضعف ب 40 مره من الحقل المغناطيسي للارض. طبعا لو حضرتك عشت على سطح كوكب المريخ ومتعرض لاشعه الشمس والموجات دي، ممكن يحصل لك تغيرات في الدي ان ايه ويجي لك امراض مزمنه وامراض جلديه خبيثه وسرطانات، وممكن تسبب لك كمان امراض وراثيه تجي لك في ابنائك. فقول لي بقى حضرتك هتعيش ازاي؟ ما انا ما قلتلكش ان تربة المريخ في دراسات بتقول ان هي صالحة لصناعة الطوب. ممكن احنا نحط بوليمرات على التربة ونحط عليها مواد تحمينا من الاشعاع ونصنع الطوب من التربة ونبني بيه المباني. طيب ماشي، بلاش الطوب ده خالص. نقدر نعيش في الفوهات البركانية والممرات اللي موجودة تحت قشرة المريخ. وخد دي كمان عندك، عالمة اسمها دافا نيومان، عالمة من معهد ماساتشوستس التكنولوجي. الست دي اخترعت نوع من البدل دي زي ما انت شايف كده شكلها شيك. البدل دي هتديك منظر كويس وفي نفس الوقت هتحافظ على ضغطك وهتحميك من الاشعاعات. طيب يا باشا، نسينا حاجه اهم بكتير، الميه. هنجيب ميه منين يا بابا؟ مفيش انهار ولا بحار ولا اي حاجه على سطح المريخ. بص بقى، لو انت هتتكلم عن الميه فتعالى، الموضوع ده اسهل منه مفيش. كده كده مش انت لسه قايل ان تربة المريخ بتحتوي على 60% ميه؟ ده غير ان الغلاف الجوي للمريخ بيبقى رطب بنسبة تقارب ال100% احيانا. طيب ماشي، احنا ممكن نستخرج الميه من قشرة المريخ او البحيرات المتجمدة او من التربة. طب ماشي، انت هتقولي الموضوع صعب. طب تعالى، في واحد من جامعة واشنطن جه سنة 1998 واخترع آلة بتمتص الماء من الرطوبة. يعني احنا مجرد بس نوجه الآلة دي كده في الهواء، الآلة تسحب هواء المريخ من هنا وتطلع لنا ميه من الناحية التانية. أسهل من كده مفيش. احنا ممكن نعيش على الزراعة المائية. ممكن نستخدم الزراعة المائية في إن احنا نزرع المحاصيل ونتغذى على النباتات لحد ما احنا نلاقي حل لمشكلة التربة ونقوم بمعالجتها. وممكن كمان نتغذى على الطعام المجفف، الحاجات اللي هي زي الزبيب والنواشف وأطعمة ممكن وكالة الفضاء ناسا تصنعها لنا. أطعمة بتاخد فترة أطول في الفضاء ممكن احنا نتغذى عليها. ولو لازم الأمر ممكن كمان ما ناكلش لحوم خالص ونفضل عايشين على النباتات. أنا عن نفسي بالنسبة لي ما فيهاش مشكلة، أنا عن نفسي نباتي، ما باكلش أنا اللحوم. أنا مش بني آدم شرير زيكم بذبح الحيوانات المسكينة علشان آكل لحمها وأحط مكياج. يا معفنين يا بشر يا أشرار. أظن إن أنت كده يفترض مالكش حجة. طيب يا عم ماشي، اديك كسبت، مبروك. احنا بقى نقدر نعيش على المريخ، مش هزعلك. بس قول لي يا باشا على التكاليف اللي هتدفع. انا لسه قايل نقل انسان من كوكب الارض لكوكب المريخ مكلف جدا جدا، اكثر كلفه من انك تنقل آلة من كوكب الارض لكوكب المريخ. حضرتك لازم تأمن للشخص ده الاكل والشرب والتأمين الصحي. ده غير طبعا المسافه، الشخص ده هيقعد فتره قد ايه علشان يتنقل من كوكب الارض لكوكب المريخ. رواد الفضاء مهما كان صحتهم كويسه صعب برضو جسمهم يتأقلم مع جو الفضاء فتره طويله. ممكن صحيا يتأذوا بسبب ان هم موجودين في مكان الاشعه معرضه ليه. ده غير ان هم لو جرالهم اي حاجه مش هنقدر نوصل لهم ولا هنقدر ننقذهم. ارواح الناس مش لعبه يا بابا، على عكس القمر.
الرحلة من كوكب الأرض للقمر بتاخد 13 يوم بس. ويا سيدي لو على نقل البضايع ممكن ما ننقلهاش بصواريخ أصلا، ممكن نستخدم المدافع والمقاريع علشان نهدفها على القمر على طول. غير ان احنا على كوكب الارض عايشين حياه مرفهه، مش محتاجين نعيش جوه قبب او نلبس بدل او ناكل طعام مجفف او نعيش تحت الارض او نتخلى عن اكل اللحوم. فما بالك لما انسان متعود على العيشه دي ويتنقل للمريخ ويتحرم من الحاجات دي؟ اكيد مش هيعرف يتاقلم بسهوله، مش بعيد من اول يوم حضرتك تعوز ترجع الارض تاني. يعني انا عن نفسي الصراحه لو حصلت نهايه العالم ووكاله ناسا وشركه سبيس اكس دعوا البشر ان هم يروحوا المريخ، هقول لهم لا الصراحه انا هموت على الارض احسن. اضف حاجه تانية، لو افترضنا ان البشر قدروا يوصلوا فعلا على سطح المريخ مش هنعرف نتواصل معاهم، لان المسافه بين المريخ والارض بعيده جدا. عقبال ما الرساله توصل ممكن تاخد فتره طويله، والوقت اللي هتستغرقه الرساله عقبال ما توصل بتختلف برضه على حسب بعد المريخ ومكانه في المدار هو وكوكب الارض. يعني مثلا الوقت اللي هتاخده الرساله علشان تروح من كوكب الارض لكوكب المريخ في الشكل ده غير الوقت اللي هي هتاخده في الشكل ده غير الوقت في الشكل ده، المسافه هتختلف. لو انت مش مصدقني فهو ده السبب اللي خلى مسبار الامل يقطع مسافه مقدارها 5 اضعاف اللي المفروض يقطعها، بسبب ان كوكب المريخ كان في مكان وكوكب الارض كان في مكان. واحنا قلنا ان اقتران كوكب المريخ مع كوكب الارض ما بيحصلش غير كل 2 سنين بس. يعني حضرتك لازم تستنى 2 سنين بس علشان تعرف تتكلم مع قرايبك وتتواصل معاهم. اضف ان الرساله كمان هتكون جودتها مش كويسه لان هي هتقطع مسافه كبيره. ده غير ان تعداد البشر على سطح كوكب الارض بيعادل 7 مليار بني ادم، ده طبعا في وقت نزول الفيديو ده حاليا. وهذا يطرح سؤال اخر، ايه هي القيمه العلميه من ان احنا نكتشف كوكب نقدر نعيش عليه؟ ما هو برضه يا جدعان بالعقل، كوكب بالحجم ده والخصائص دي اكيد مش اي حد هيعيش عليه. يعني قول لي مثلا لو فعلا قدرنا نعيش على كوكب المريخ وقدرنا نوصل لسطحه هنعمل ايه؟ ايه مثلا يعني طلعت مصطفى هيعمل قريه سياحيه جديده هناك يعني وما بيعيش فيها غير الناس اللي عندهم علب الايس كريم جواه ايس كريم؟ حواديت والفرحه في كل بيت. او مثلا ممكن عمرو دياب مثلا يعمل حفله في المريخ برضو يعني، او ممكن مثلا ماسكد وولف يالف اغنيه جديده اسمها استرونوت ان ذا مارس مثلا. ولا هيبقى مكان لاجراء تجارب سريه وعمل ابحاث ممنوعه زي ما بيحصل في قاره انتاركتيكا؟ لو كانت اجابتك على الاسئله دي نعم، فالمجتمع العلمي مش هيستفيد حاجه من السفر للمريخ ولا حتى الجنس البشري الا قليلا. اقتنعت بقى باللي انا عايز افهمه لك؟ لا صعب. طب يلا يلا اتكل على الله، سيبنا ناكل عيش. يلا روح البعد بتاعك، ناس الفضح هيموتها. دلوقتي احنا اتكلمنا عن كوكب المريخ واحتماليه العيش عليه، تعالوا بقى نتكلم عن الاقمار الصناعيه والمركبات اللي اتبعتت. مبدئيا لازم كلنا نعترف بمعلومه، ولو انت ما تعرفهاش فانت اكيد لازم تعرفها دلوقتي، الا وهي ان البرسيفرنس ومسبار الامل مش اول معدات تطلع على سطح المريخ. في حاجات كتيره طلعت قبل منهم ولسه في حاجات تانية هتطلع. يعني عايز اقول لك ان في حوالي اكتر من 25 سفينه نزلت قبل البرسيفرنس. ايه اللي عطى البرسيفرنس الشعبيه دي كلها بالرغم ان هي ممكن يكون زيها زي اي سفينه؟ طب مالها؟ ما عندك سنوجر ايه نزلت سنه 1997 وما عملتش الضجه الاعلاميه دي كلها، وعندك مسبار الامل اهو كمان اهو. اشمعنى البرسيفرنس؟ تعالوا بقى نقول معلومات عنه. طبعا انت لو عايز تعرف معلومات عن المركبات اللي نزلت المريخ قبل كده قبل البرسيفرنس هسيب لك الموقع ده تبع ناسا، بيحتوي على معلومات عن كل المركبات اللي نزلت قبل البرسيفرنس وتاريخها وتعطلت بسبب ايه والى. مركبه البرسيفرنس زي ما انتم شايفين المكنه الجامده اللي في الصوره قدامكم دي. لا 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 استنى مش المكنه الجامده دي، لا المكنه الجامده الثانيه. ايوه دي. بص حجمها قد ايه؟ دي ضخمه جدا، حجمها تقريبا بيعادل حجم عربيه جيب ووزنها تقريبا طن. تم صناعه مركبه البرسيفرنس في مختبر GBL بتكلفه تقدر ب 2.7 مليار دولار. المهندسين اللي كانوا مشرفين على بناء البرسيفرنس هم نفس المهندسين اللي كانوا مشرفين على بناء سفينه كيروسيتي، عشان كده لو تلاحظوا في تشابه ما بينهم في الشكل. سفينه البرسيفرنس بتحتوي على 6 عجلات قويه جدا ومكونه من الالومنيوم. سفينه البرسيفرنس عندها القدره ان هي تفضل شغاله حتى في ظروف العواصف الرمليه علشان ما يحصلهاش زي ما حصل لمركبه اوبورتونيتي. اللي ما يعرفش مركبه اوبورتونيتي دي مركبه نزلت على سطح المريخ سنه 2010 وتعطلت سنه 2018 بسبب عاصفه رمليه. طبعا العاصفه الرمليه لما هبت غطت الالواح الشمسيه بتاعتها فما بقتش قادره ان هي تستقبل شحن، فبالتالي فصلت. مش فاهم برضو ايه اللي يميز مركبه البرسيفرنس عن الالات اللي قبلها برضو؟ ما هي كل دي ميزات عاديه جدا ممكن تحصل. اللي خلى البرسيفرنس متميزه عن اي آلة قبل منها هي المعدات اللي هي شايلاها.
مركبة البرسيفرنس شايلة ما يعادل 7 معدات، معمل بايو كيميائي متكامل مزود بأجهزة تحليل، وجهاز استشعار للماء بيستشعر المية على عمق 10 متر، عدد 6 كاميرات HD من ضمنهم كمان كاميرات تصوير ليلية. طبعا المعدات دي كلها لازمتها ان البرسيفرنس تلتقط التربه وتحللها وتشوف صلاحيتها للزراعه وتقوم بمعالجتها، وعلشان برضو تحاول تبحث عن اثار لحياه قديمه او بكتيريا، وده فعلا كان صحيح. سفينه البرسيفرنس فعلا قدرت ان هي تكتشف لحفريات لبكتيريا ميته كانت عمرها الاف السنين، وعلشان كمان تفحص الغلاف الجوي وتستخرج الاكسجين منه لو هي قدرت، وده اللي قلناه فعلا في اول الفيديو. فطبقا لموقع اليوم السابع البرسيفرنس قدرت فعلا ان هي تستخرج اكسجين من الغلاف الجوي، وعلشان كمان السفينه تكشف عن وجود ميه وتامن حياه كويسه للبشر. طبعا احنا لو اكتشفنا حاجة جديدة بخصوص البرسيفرنس او بخصوص كوكب المريخ ممكن تتابعونا على صفحتنا على الفيسبوك او حسابي على تويتر، وهتشوفوا الاخبار دي بنزلها طبعا. وهنا ياتي السؤال الذهبي: هل السفر للمريخ والعيش على سطحه يستحق؟ اسمحوا لي بقى اقول رايي وبدون تعصب كده تسمعوا وجهه نظري، واللي مش عاجبه يقدر يقفل الفيديو من هنا. انا شايف عن نفسي ان السفر للمريخ ملهوش اي قيمه علميه او افاده للبشريه. نصيحة مني للأستاذ إيلون ماسك والشركات التابعة ليه وأي وكالة فضائية بتوجه نظرها للمجال ده، بنصحها إن هي بدل ما تعمل كده تعمل فنادق فضائية، أو تركز الصناعات كلها وتحاول تنقل الصناعات اللي بتدور الغلاف الجوي للأرض للقمر، بحيث إن إحنا بدل ما نلوث كوكب الأرض ننقل الصناعة والتلوث كله للقمر، ونستورد المنتجات من القمر لكوكب الأرض على طول، بدل ما نبوظ كوكب الأرض وفي الاخر نسيبه ونعيش على كوكب تاني نبوظه برضه. قلت في اول الفيديو ان وكالة الفضاء ناسا وشركة سبيس اكس بيرجحوا وجود مواد ومعادن بمليارات الدولارات موجودة تحت قشرة المريخ، وهنا انا جات لي فكرة: ليه ما نبعتش آلات زي البرسيفرنس لكوكب المريخ هي اللي تنقب عن المواد دي، ونبعت صواريخ بدون طيار تاخد المواد دي وتجيبها للارض. انا عارف ان الاستاذ ايلون ماسك بيسعى لاختراع كل ما يفيد البشرية، زي الشريحة اللي اصدرها في 2020 ومحاولة ربط المخ بالذكاء الاصطناعي، بس اسمح لي ان اقول لك يا استاذ ايلون ماسك ان فكرة السفر للمريخ مضيعة للوقت ومضيعة للفلوس ومضيعة للارواح، لان رواد الفضاء مش لعبة. طبعا في الحلقه دي احب ارشح لكم روايه ذا مارشين او المريخي للكاتب وعالم النباتات أندي واير. الرواية مكتوبة باللغة الإنجليزية الرسمية ولغة الحوار فيها باللغة الإنجليزية الغير رسمية. اتباع من الرواية دي أكتر من 1,000,000 نسخة واترجمت لأكتر من لغة من ضمنهم اللغة العربية. بنت هوليوود الرواية وعملتها فيلم سنة 2015. الفيلم والرواية أرشحهم لمن هم فوق 16 سنة. قصة الفيلم بتدور حوالين عالم النباتات اللي طلع مع فريق من رواد الفضاء علشان يحلل تربة المريخ ويزرع فيها، ولكن تشاء الأقدار وتحدث عاصفة رملية على سطح المريخ تدمر لهم كل حاجة، وبتجبر الفريق إنه يغادر الكوكب. ولكن الفريق بيعتبر عالم النباتات صاحبنا إنه مات، فبيسيبوه على كوكب المريخ وبيعيشوا. سابوه لوحده هو وبعض المعدات وبعض الأكسجين اللي ما يكفيش غير شخص واحد لمدة 2 سنين. يا ترى الراجل ده هل هيقدر يعيش على كوكب المريخ ويرجع الأرض تاني ولا؟ رواية أكتر من رائعة أرشحها لكم، هسيب لكم لينك تحملها في الديسكربشن تحت أو أماكن بحث. في النهاية ده كان كل اللي عندنا، نأمل إن انتوا تكونوا استمتعتوا بالفيديو وما مليتوش منه. تشتركوا في القناة، تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتدوسوا لايك لو الفيديو عجبكم، وتكتبوا تعليق حلو لأن هو ده اللي بيحفزنا إن احنا نكمل. سلام.